هاي اللي يقول لي شاف منظر كيما هذا يقول لي شكون هو. اللي يقول لي شاف منظر كيما هذا يقول لي انا شت ويعطيني البلاصة. هذه جبل ونشريس، اعلى قمة في جبل ونشريس، برج بونعامه تسمسيلة الجزائر. اللي يقول لي شاف منظر كيما هذا من قبل في حياته يقول لي على شكل ايدي. يا سبحان الله، على شكل ايدي، على شكل ايدي. اللي شاف منظر كيما هذا في حياته يقول لي انا شفت ويقول لي واش بلاصة. اعلى قمة في جبال ونشريس، برج بونعامه في سلسلة. اللي شاف، اكدوا لي على المنظر هذا، اللي شاف منظر كيما هذا يقول لي. صلي على النبي. تهانينا لوصولكم قمة ونشريس 1985 متر تسمسيلة. تسمسيلة. شوف البلديات وراهم الحمام، برج بونعامه راهي منا. شوفوا اكدوا لي على الولايات اللي يعرف. دوك نبدا لكم منا هكا، راني باتجاه الغرب، اتجاه وهران. هكا راني نشوف باتجاه وهران. OK نرجعوا منا شوية، هنا غليزان، نزيدو نقدمو هنا منا وروح هذه شلف، نعاودو نبداو الشريط منا هذا وروح من هي حتى لهي. راهم الجبال هذا ال poteau يبانو عين الدفله. اصبروا نقدم لكم. ها راهم الجبال هذوك عين الدفله. نزيدو نقدمو شوية منا بليده، ها راهم الجبال يبانو لكم جبال الشريعة. نزيدو نقدمو شوية منا الحدود عين الدفله مع تسمسيلت ثنية الحد. نزيدو ندورو منا الحدود تاع تسمسيلت مع عين الدفله ثاني. نزيدو نهبطو منا من هيه المدية والجلفة ومسيلة وكاع شاي ما يبانوش مليح، مانيش عارف est-ce que يشوفوهم هما، يشوفوا الجبل من ثم ولا ما يشوفوش. ونزيدو ندورو منا تسمسيلة الولاية منا تسمسيلة، ونرجعو منا تيارت. الله يبارك ما شاء الله. اللي شاف مناظر كيما هادو يقول لي. السلام عليكم. الحمد لله راه يابس شوية، ما تقدرش تمشي الخاطر ممكن راه في المترين تقريبا، مترين تقريبا اماكن طحت فيهم وصلني للسراء، وصلني للسبتة. شوف اللي شاف مناظر كيما هذو يقول لي انا شفت. شوف راكم تشوفوا فيه راه يتبخر، راكم تشوفوا فيه ولا لا؟ راه يتبخر، مش عارف يبان لكم ولا لا. راه يتبخر على خاطر اليوم راه شمسة راهي صاحية. الجليد الجليد الجليد. شوف المناظر، اللي شاف كيما ذو يقول لي انا شفت، اللي شاف كيما ذو يقول لي انا شفت، وقول لي واش من بلاصة. يا سبحان الله، يا سبحان الله، الله اكبر. تبدي نزل جليد العصا. الحمد لله جبت العصا معايا. شوف شوف زجاج، شوف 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 الأشكال، شوف الأشكال.